فريخات يلا دوشت ليهم خدامين كيتشمشو دابا. هاك واش تشوف فينا اجيو فين تمشيو اجيو. سنلاحظ في هذا الفيديو كيف يتشاجر العصفورين على القمح المنقوع والحلبة المنقوعة التي حضرناها بالأمس. لاحظوا تقريبا هذه أحب أكلة لهم. لاحظوا كيف يتشاجر الإخوة الثلاثة على الأكل. الله يسامح الله يسامح الله يسامح. لاحظ كذلك الزوج الآخر يتشاجر على نفس الأكلة. سبحان الله، هذه خلطة الحبوب المنقوعة يحبونها كثيرا سبحان الله. نبتعد قليلا ونضع الأنثى. وبالنسبة لأصدقائي الناس الذين تسأل عن العش المثالي للبادجي، أنصحكم بهذا العش وهو أحسن عش توفر على الدرج. سهل الفتح إذا لاحظتم معي من فوق. هناك مساحة كبيرة هناك. إن شاء الله بالنسبة لهذا الزوج عندما يفقس البيض سأقوم باستبدال هذا العش بعش مثل هذا الذي أريتكم إياه في الأول. هذا يفتح من فوق فقط. سبحان الله، كل الطيور تحب هذه الحبوب المنقوعة سبحان الله. أما العصابة الأخرى ما زالت تتقاتل تتقاتل من أجل لقمة العيش.
كل هذا الشجار من أجل الحبوب المنقوعة.